اخبار علوم. السلام عليكم اصدقاء جنى، ايش اخباركم؟ ايش علومكم؟ ان شاء الله كلكم بخير. اليوم حفرجكم على شقتي في لندن. اوكي، اشتريت دي شقة حوالي قبل سنة. في نظام في بريطانيا اسمه help to buy. كل ما اي شركة تبني مباني جديدة الحكومة بيسكلي تخليهم غصبا عنهم يبيعوا شقق معقولة سعرها عشان سعر البيوت في لندن جدا غالية. فبالنسبة لهذه الشقة اشتريت جزء منها وادفع ايجار على الباقي. يمديني مع مرور الوقت اشتري منها كمان، او يمديني بس ابيع جزء حقي. في النهاية اللي بدفعه في الشهر اقل بكثير من اللي كنت حدفعه لو كنت بس بستأجر هذه الشقة بالذات في دي المنطقة، وعلى الأقل جزء من اللي بدفعه شهريا يرجع لي برضو وقت ما أجي ببيع الشقة. فكتير منكم متوقعين إنه أهلي أغنياء واشتروا لي شقة في لندن، بس الحقيقة إنه لو من غير هذا النظام مستحيل كنت أشتري دي الشقة في ذا الموقع. الشقة عبارة عن 52 متر مربع، غرفة واحدة وطبعا صالة ومطبخ وكده. بس لو أنتم ما أنتم متعودين على شقق لندن حتحسوا إنها مرة صغيرة، بس طبعا بالنسبة لي أنا نفر واحد فالحمد لله مرتاحة فيها. حفرجكم على الشقة كلها وحشرح لكم غرفة غرفة ايش سويت. من يوم ما نقلت صورت الشقة وهي فاضية، صورت وانا بضرب بوية وبركب اشياء، فحوريكم كل ده في هذا الفيديو. اوكي، اول ما ندخل في سيب. صراحة اني ماني حاطة ولا شيء في السيب عشان كذا سامعين صوت الصدى. هذه اللوحة رسمت لي هي صاحبتي جني قالت لي انه رسمتها على حسب شخصيتي، مرة اموت في ذا اللون الاخضر. من السيب على يميني في الحمام، الحمام انتم كرامة. بعدين نجي على غرفة النوم، كذا كان شكلها وهي فاضية. قررت اسوي شيء اسمه accent wall، يعني الون جدر واحد واسيب الباقي بيضة. دايما لو تبي تضربوا بوية تأكدوا من اللون اول، سووا مربع صغير. بعدين طبعا غطيت الارضية كلها بالبلاستيك ولصقت البلاستيك على الجدار عشان البوية ما تجي على الموكيت. اشتريت البوية من محل اسمه فارون بول، يبيع بوية غالية الصراحة، بس حسيت اني بسوي شيء فخم. لو تبي تلونوا جدر أبدأوا أول شيء بالأطراف، بعدين لونوا من النص. أول ما ندخل الغرفة، هذا سريري، الكومودينو والسرير سوليد أوك. طول حياتي كنت بنام على سرر من آيكيا، في دي المرة قلت أصرف فلوس زيادة عشان أشتري سرير هاي كواليتي خشب. حبيت أشتري شيء يقعد لي لفترة طويلة. قررت في دي الشقة إني ما أبغى أشتري أي شيء للاحتياط، ما بشتري أي شيء على بال ما أشتري شيء تاني. ما كنت بسترخص كتير الصراحة. بعدين عندنا دي المراية، وهذا مكتبي اللي بشتغل فيه دحين. اضطريت اجيب هذا الكرسي الضخم من المكتب عشان اقدر اشتغل وانا مرتاحة وظهري ما يوجعني. اوكي، قولوا لي لو فاكرين هذا المكتب كان موجود وقت ما صورت في الشقة القديمة. طبعا هنا لابتوبي، الكيبورد، الماوس، معقم وماسكات. هذا السبت دوبه جالي هدية من الشركة حقتي، فقلت احطه هنا واخبي كل الاسلاك فيه. هذا الشيء اسمه ديفيوزر، ما اعرف لو تعرفوه، يطلع زي البخار، ولو حطيته فيه له هذه الافشاء تطلع ريحة حلوة. لانج اويل، الصراحة انه افظع شيء في الحياة، ريحته رهيبة. لو تبي تحسوا بالراحة انصحكم تشتروا ديفيوزر. هذه سبورة اكتب عليها نوتس، ايش لازم اسوي اليوم، ايش لازم مثلا اشتري من السوبر ماركت عشان ما انسى. دورت كتير عشان الاقي سبورة مبروزة عشان يكون شكلها حلو في المنظر. هنا الاكسسوارز حقتي، يعني خواتم وحلق وكده. هذه العلبة كانت الهدية من ملكة أمي وأبويا. لو فاكرين جدتي اللي صورتها في الفيديوز، الله يرحمها، توفت قبل كم سنة. لما نروح جدة للعزاء، خالتي كانت بتنظف غرفة جدتي كانت مخلية كل علبة من كل فرح وملكة، فقلت طبعا لازم أخذها معايا عشان دائما أتذكر جدتي الله يرحمها. وفي نفس الوقت مرة حلوة الفكرة إنه يكون عندي شيء من يوم ما أمي وأبوي يتزوجوا. هذه الصراحة الأرفف كنت مشتريتها للصالة، بس ما حسيت إنها كانت ملائمة، فحطيتها في غرفة النوم واضطريت أحط فيها ملابس لأنه الصراحة دولابي حينفجر.
وحتى هذه الأدراج فيها ملابس يعني بجايم وكده. خليني أقول لكم نصيحة عشان ممكن تستفيدوا. وقت ما يجي الشيء في الحقيقة، مثلا هذا السرير ممكن في الصورة شيء وفي مخي شيء وفي الحقيقة شيء، وهذا الشيء جدا طبيعي. يعني ما في أحد في العالم يقدر بس يتخيل بالضبط كيف الشيء حيكون في المساحة نفسها. لا تخافوا انكم تشتروا شيء وتغيروا محله او حتى ترجعوه لو ما نفع. لا تحطوا في مخكم انه غصبا عنه الشيء حيكفي في محل ولا حيكون شكله حلو في محل. جربوه بكذا طريقة لين ما تختاروا محله، ولو ما نفع رجعوه، شوفوا شيء تاني. هذا الشيء جدا طبيعي وصار لي مرة كتير. أهم شيء أتأكدوا إنه الشيء يكفي. جيبوا المتر وقيسوا كل شيء. خليني أشرح لكم ليش السرير هنا مو هنا. لما بدأت مصيبة كورونا اضطريت أغير ترتيب الغرفة كلها. طبعا ترتيبها كان العكس وانتوا شفتوا في الفيديوهات قبل كده. كان عندي مشكلتين. أول شيء إنه صيف وفي نفس الوقت بصحى متأخر، ما بصحى بدري عشان أروح لين المكتب. يعني مكتبي بالضبط خطوتين من سريري والشمس تجيني في الصبح. فلما السرير كان قدام الشباك كنت انصلخ صراحة، اني مرة ما اقدر استحمل ده الشيء، بالذات انه ما عندي مكيف، فما عندي حل غير اني احرك السرير واحطه جنب الجدر بدل ما يكون جنب الشباك. وتاني شيء عشان كل واحد طبعا بيشتغل في بيته من دحين، فاضطريت اسوي مساحة للمكتب حقي عشان يكون في سبيس معين لشغلي، عشان اقدر اركز واحس انه لما اجلس بدأ الشغل، لما اقوم خلص الشغل. من اول لما كنت بشتغل في الصالة كنت بتلخبط، يعني فجأة بشتغل، فجأة بتفرج تلفزيون، فجأة بطبخ. فاضطريت اغير ترتيب الغرفة كلها عشان اتأقلم. بعدين من السيب نكمل على دولابي. أنا ونور ركبنا هذا الدولاب قبل سنة. هنا في بلايزي، ورا هنا بلايز مرتبة أكتر، جلابيات، فساتين، جاكيتات، هنا جينزات وبناطلين، وورا جاكيتات. شوية ظلام معلش. الشيء اللي خلاني اقتنع بالشقة حتى لو كانت صغيرة انه ستورج حقها جدا ممتاز. يعتبر عندي مساحة اكبر في الغرفة عشان ما اضطريت احط فيها دولاب. الشيء تاني اللي مرة يعجبني انه شوفوا قديش الباب ينفتح الين برا. بعدين بالضبط قدام هذا الدولاب في دولاب تاني، هذا دولاب الغسيل برضو ما شاء الله يعتبر دولاب كبير. يعني في غسالة، شنطة السفر، مكنسة، كل الأشياء حقت التنظيف. بعدين هنا عندي مثلا سلم، شنطة جيتار، كده كل الأشياء اللي ما لها محل بس احتاجها لسه. يعني هذا الدولاب الحمد لله بيشيل لي أشياء مرة كتيرة. أوكي بعدين في نهاية السيب السيب نجي على المطبخ، وعلى اليمين في سفرة الأكل والصالة. هذه طبعا الممثلة شيرين. سافرت بيروت وقت ما اشتريت دي الشقة، فاشتريت هذه اللوحة عشان اعلقها. اوكي خلينا ندخل الصالة. اكتر شيء يعجبني في العالم كلها هذه الطاولة. قريب علقت التلفزيون عشان كنت ابغى نفس الطاولة تظهر اكتر، لانه الصراحة شكلها مرة جميل. مصنوعة من خشب اسمه بيرتش بلايوود، معناته مصنوعة من الطبقات. وهذا الشيء اسمه امبليفاير للسماعات. هذه السماعات مشبوكة على التلفزيون في نفس الوقت.
مشبوكة على الريكورد بلاير. تعرفوني من زمان مرة أحب الاسطوانات، هذه كل الاسطوانات حقتي. كثير من هذه الكتب اللي حطيتها لسه بقرأها، الكتب اللي قدي قرأتها لسه موجودة في شقتي القديمة مع أختي. لو تحبوا الكتب وتبغوني أسوي فيديوهات زيادة عن الكتب اللي أقرأها وكذا قولوا لي في الكومنتس. هذه زرعة صناعية، ما أحس إني أقدر أنتبه على زرعة، أحس إنها حتموت على طول. ما أحب لما فجأة تكبر كده فخلاص بس أجيب زرعة صناعية عشان يكون شكلها حلو، بس في نفس الوقت مو لازم أسوي لها شيء. حطيت رف صغير جنب التلفزيون، حاليا بس حاطة فيه هذا الصخرات، برضو اشتريتها من لبنان، اسمها كريستالز، تعتبر انها يعني كل وحدة فيها قوة، بس صراحة بس اشتريتها عشان يعجبني منظرها. هنا في الجيتار حقي. بعدين في هذا الجدر اللي فوق الدفاية علقت رفان، طبعا رفيعة مرة، علقتها بالضبط بس عشان اقدر احط الاسطوانات حقتي. بالنسبة لي فكرة حلوة عشان لو طفشت من هذا المنظر اقدر اغيرها من اللي هنا. بعدين هنا علقت زرعة كمان برضو صناعية. ما اعرف ليش مرة كنت أبغى الكرسي هذا اللي يتمرجح، اسمه روكينج شير. صراحة إنه مرة نادر أن أجلس فيه بس يعجبني، يجيب لي السعادة. هذه الكنبة جلد، برضو كنت حاطة في مخي إنه لازم أشتري كنبة جلد، ما أدري ليش. دورت كل محلات لندن عشان ألاقي كنبة معقول سعرها، لأنه الجلد شيء غالي اكتشفت. بس هذا الماتيريال اسمه سوفت ليذر، يعني لو لاحظتوا ما هو جلد لميع. اشتريت الكنبة من made.com، ومعظم الفرش من ميد او من اتسي موقع يساعد الناس اللي بيصنعوا الاشياء هاند ميد يبيع بضاعته. فمثلا طاولة التلفزيون اشتريتها من اتسي من محل في بولندا، وكلها هاند ميد، كلها مصنعة باليد. والصراحة مرة اقتنعت انه في فرق كبير بين الشيء اللي تشتروه من ايكيا غير تماما عن الشيء اللي تشتروه هاند ميد متعوب عليه، والانسان اللي بيصنعه في جيبه تدخل الفلوس، فهو مهتم جدا عن الكواليتي والشكل والدليفري وكل شيء. وهذه الطاولتين بس من ايكيا. خلاص خلصت فلوسي يعني ايش اسوي. هذه الابجوره برضو من ميد، وهذه المرايه ذهبيه. احب الشيء الكلاسيكي، احب الشكل القديم، فهذه الاشياء مرة تعجبني. اوكي وصلنا للشيء اللي مو مرة عاجبني في الشقة. سفرة الاكل والكراسي. الصراحة انه استرخصت في هذا الشيء، ترى كراسي السفرة اغلى شيء في العالم. اوكي لو تبغوا شيء خشب كل كرسي ب 300 باوند، يعني 1500 ريال. قررت اشتري دي الكراسي كلها بلاستيك ب 120 باوند، يعني 600 ريال الأربعة كلها. بس الطاولة صغيرة جدا عشان المساحة صغيرة، لما تشيل الكرسي شوفوا فين يوصل، يعني لاصق في الكنبة. ممكن على قدام اشتري كراسي جديدة للسفرة، بس لما تشوفوا الشقة كاملة مو بطال منظرها. هنا كمان في دولاب تاني حاطة فيه كل الأشياء حقت الرسم. لا طالعة فوق هنا، هذه كل الأشياء اللي ما احتاجها في حياتي. هذه كل أدوات الرسم. شوفوا هذه الصورة أنا رسمتها. هنا في أدراج صغيرة لكل الأشياء، الكاميرات مثلا. شوفوا هنا في شواحن، لمبات، بعدين هنا مثلا في بطاريات. الدولاب يشيل يشيل القرنبع. لو تعرفوا ايش يعني قرنبع قولوا لي في الكومنتس. هذه اللوحة برضو اشتريتها من لبنان، دي كبروستها بس هذه مطبوعة على خشبة فشكلها مختلف. زي ما قلت لكم أحب الأشياء القديمة، أحب الأغاني القديمة، الاسطوانات، المرايات المزخرفة. فهذه اللوحة بالنسبة لي من أحلى أشياء في الشقة كلها. بعدين لما أمي اكتشفت إني أحب أم كلثوم شوفوا إيش اشترت لي. مو بس أم كلثوم، كل اللي يعزفوا معاها. الأوركسترا كلها. في هذا الأرفف حاطة زرعة. هذا الصندوق له قصة كمان. جدتي اللي هي أم أبويا الله يرحمها توفت زمان مرة، كان عمري 11 سنة. دوبي استوعبت شيء، قصة دي العلبة بالضبط زي قصة العلبة الثانية. سافرنا جدة عشان نحضر العزاء لما كنت صغيرة، وعمتي أدتني دي العلبة وقالت لي جدتك كانت تحط المصحف حقها في دي العلبة، وكل أهل أبوي دائما يقولوا إنه أنا مرة أشبه جدتي الله يرحمها، فعمتي ادتني دي العلبة. هذه الجائزة حقت دي القناة اللي انتم بتتفرجوا عليها دحين، جانا فلوجز أرابيك. بعدين هنا عندي علبة قزاز جوتها فيها كل التذاكر اللي جمعتها، مثلا لما سافرت أمريكا أو كونسرت. أحب أجمع الأشياء اللي فيها ذكريات، وأحب كذا إني أحطها في بيتي عشان أفتكر كل الذكريات الحلوة. هذه السيارة دائما تجي معايا في كل محل. سيارتي المفضلة نفسي يكون عندي سيارة زي كذا، شيفي سيلفرادو، لونها أحمر، لازم يكون لونها أحمر. بعدين هنا حاطة كتب كذا شكلها حلو، هذا شيكسبير مثلا، كتب قديمة كذا للمنظر. وهذا
بيسبول بلاير. حضرت مباراة بيسبول في أمريكا، وزعوا علينا هذا الشيء. هذه كاميرا ما أعرف لو تشتغل الصراحة، بس أبوي اشترى لي هي عشان يعرف إني أحب الكاميرات، فدائما أحطها كذا. هذا الكلب خالتي اشترت لي هو لما نقلت البيت الجديد. هذه لوحة أنا لو أنت ما أدري، قولوا لي إيش رأيكم. حاولت أسوي شيء فيه له فن يعني. باقي آخر شيء أوريكم هو، لأنه ظلمت الدنيا. شيء تاني برضو مرة حلو عندي الشقة، نادر ان تلاقوا شقة في لندن فيها بلكونة بدا الحجم. هذه البلكونة كلها. هذا الكرسي الرهيب اللي اشتريته، يعني نص كرسي نص سرير، اشتريته من موقع اتسي برضو. كل هذا الخشب مستخدم، يعني كله ريسايكلد، شيء كويس للعالم. قلت لكم انه في وحده في العماره ادتني دي الكراسي، فبس كده حطيتها على بال. على قدام ان شاء الله ناوي اغيرها. هذا المنظر الرهيب من برة البلكونه. شوفوا دي العماره قديش طويله. هذه مره قربت تخلص، واظن في ناس سكنوا هنا، بس هذه لسه حتطلع. شوفوا لين فين. اللي في النص ده كله المفروض يكون حديقه، والمفروض يكون في مطاعم وكده، بس لسه في المستقبل. وبس هذه الشقة كلها. إن شاء الله عجبكم الفيديو. لو عجبكم لا تنسوا تحطوا لايك، عشان عارفة إنكم من زمان بتستنوا ده الفيديو. اوكي، that's it. أشوفكم على خير. باي.